ازيكم عاملين ايه؟ كتير من الناس بتسالني يا دكتور هل السيدوفاج والجلوكوفاج فعلا بينزلوا الوزن ولا لا؟ او يمكن استخدامهم بامان في عمليه انقاص الوزن ولا لا؟ طب هل ليه اعراض جانبيه خطيره ولا لا؟ وبينزل كام كيلو تقريبا؟ بصوا يا جماعه، الموضوع انتشر كتير قوي، كتير من الناس بتستخدم الادويه دي وللاسف بيوصفوها لبعض عشان خاطر ينزلوا الوزن بشكل سريع. ولكن خلينا النهارده في الفيديو نتكلم عن السيدوفاج او الجلوكوفاج، او بمعنى صح ماده الميتفورمين اللي بيتكون منهم الاثنين، ونقول اللي ليه واللي عليه، ونقول ايه هي اعراضه الجانبيه اللي كتير منكم ما يعرفوهاش. بس احب افكركم الاول، لو اول مره تابعني ما تنساش تشترك على القناه وتفعل جرس الاشعارات، وفي الاخر لو الفيديو عجبك ما تنساش تعمل لايك وشير. طيب خلونا نبدا الاول نعرف ايه هو السيدوفاج او الجلوكوفاج او ماده الميتفورمين اللي بيتكون منها السيدوفاج والجلوكوفاج. مبدئيا كده يا جماعه، الميتفورمين او السيدوفاج والجلوكوفاج ده عباره عن دواء لعلاج السكري، وبيساعد في عمليه تقليل مقاومه الانسولين وتظبيط السكر عند مرضى السكر، وكمان بيستخدم في بعض حالات تكيس المبايض. ووجد في بعض الحالات يا جماعه مش كلها، ان هو ممكن يسبب فقدان الشهيه وممكن يسبب نزول الوزن برضه في بعض الحالات. طب خلونا دلوقتي نعرف ايه هي اعراضه الجانبيه عشان لما تبدا تاخده تبقى عارف ايه اللي فيها. بصوا يا جماعه، هو بيعمل مشاكل في الجهاز الهضمي، بيعمل غثيان اللي هو شعور انك انت عايز ترجع، وبيعمل مغص، وبيعمل اسهال، وبيعمل فقدان للشهيه. النقطه المهمه واللي كتير منكم مش بيعرفها ان ماده الميتفورمين بتقلل امتصاص فيتامين ب 12 بصفه عامه، وده ممكن يسبب تنميل الاطراف وضعف التركيز والانيميا، وفي بعض الحالات ممكن يسبب قرح في الفم واللسان من الداخل. طبعا ما تاخدش السيدوفاج او الجلوكوفاج وما تاكلش، لازم تاكل، انك لو ما اكلتش بعد السيدوفاج او الجلوكوفاج ده ممكن يؤدي ان السكر بتاعك يتحرق وممكن تدخل في غيبوبه. نقطه ثانيه مهمه كمان كتير منكم ما يعرفوهاش، مرضى القلب والكبد والكلى ما ينفعش ياخدوا السيدوفاج او الجلوكوفاج او ماده الميتفورمين بصفه عامه، لانه بيسبب حاجه اسمها اللاكتيك اسيدوز. هو الموضوع ده نادر الحدوث، ولكن الموضوع ده خطير جدا ومهدد للحياه. طبعا ده غير ان هو بيخبي الاعراض، يعني لو لا قدر الله انت عندك السكر مش هتعرف انك انت بتاخد الجلوكوفاج او السيدوفاج. طب نقطتين بقى لازم تعرفهم، ماده الميتفورمين مش دواء للتخسيس، ولم يوافق عليه حتى الان من FDA على انه يستخدم كعلاج للتخسيس. طب النقطة الثانية المهمة اللي كتير من الناس بتسأل عليها، هو الميتفورمين أو سواء السيدوفاج أو الجلوكوفاج بيخسس كام كيلو؟ بصوا يا جماعة، عشان كتير من الناس راسمة آمال وطموحات على الدواء ده، مبدئيا كده هو ما بيخسسش للدرجة اللي أنت متخيلها، هو ممكن يخسسك 2 3 4 5 كيلو وشكرا على كده. وما ينفعش تستخدمه طبعا من غير إشراف طبي ومن غير عمل التحاليل والفحوصات، لازم يبقى تحت إشراف طبي، ولازم تطمن إن عندك الكلى والكبد سلام. والنقطة الأهم يا جماعة، لو عايز تخس وفعلا تنزل بشكل ملحوظ في الوزن، لازم تتبع نظام غذائي سليم، ولازم تتحرك، لازم تلعب رياضة، لازم تمشي. دول أساس أي نظام غذائي وأساس أي خسسان ممكن تتوقعه أو ممكن يحصل لك، ولازم ده يبقى طريقة تفكيرك ويبقى أسلوب حياة. وطبعا ما تنساش طول ما انت بتاخد الميتفورمين سواء سيدوفاج او جلوكوفاج، انت محتاج تاخد فيتامين ب 12 طول ما انت بتاخده عشان تعوض ضعف امتصاص فيتامين ب 12 اللي بيحصل بسببه. يا رب اكون جاوبتك على كل الاسئله، والان انت لك حريه الاختيار سواء تحب تستخدمه ولا تحب تتبع نظام غذائي سليم عشان خاطر تفقد وزنك ويبقى ده اسلوب حياتك. يا رب يكون الفيديو مفيد، ما تنساش لو الفيديو عجبك تعمل لايك وشير عشان خاطر غيرك يستفيد. اشوفكم على خير يا رب ان شاء الله الفيديو الجاي.